السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة موستا كيتشن. وصفة اليوم راح تكون عبارة عن وصفة البيتزا ولا الميني بيتزا. وصفة جدا رائعة بدون تعب بدون عجن، تحضروها في وقت قياسي، تجي شابة بزاف طرية، ما فيهاش تانيك مكونات بزاف ومشي حاجة اللي تديلكم الوقت، بلا حليب بلا بيض، مكوناتها جد بسيطة وسريعة. كما كتشوفوا هنايا تحصلنا هكا على بيتزا طرية، والجبنة تاعها تجي دايب كيما راكم تشوفوا. غادي نوري لكم نوعية الجبن اللي خدمت بها، تجي شابة بزاف. اذا كنتوا من اول مره تشوفوا القناه نقول لكم ما تنساوش تشتركوا وتضغطوا على زر الجرس هكا باش يوصلكم كل وصفه جديده نديرها ان شاء الله. بلا ما اطول عليكم ندخلوا في المقادير وطريقه التحضير. تبعوا معايا الفيديو حتى التالي. هنا عندي 180 غرام تاع فرينه، 180 غرام تاع سميد رطب، سميد هذاك قاع رطب يعني هذاك الناعم قاع. نديروهم في بول، نزيدوا عليهم مغرفة كبيرة تاع خميرة الخبز، مغرفة صغيرة تاع السكر، ومغرفة صغيرة تاع الملح. نخلطوا كامل المكونات الجافة مع بعض. بعد ما نخلطوا المكونات تاوعنا مليح مليح بالمغرفة، نروحوا نزيدوا لهم كاس تاع الماء دافي. انا الكاس هنا اللي استعملته تاع 250 مليلتر، اظن هذا الكاس كاع عندنا في الدار. نزيدوا هكا نديروا شغل حفرة في الوسط، ونديروا الماء تاعنا. الماء تاعنا لازم يكون دافي. نخلطوهم غير بالمغرفة في الخطرة الاولى. كما شفتوا ما درنا اي مكون اللي يكلفنا ولا مكون اللي احيانا ما يكونش عندنا في الدار. خلطوا في الاول كما قلت لكم بالمغرفه، من بعد نحبسوا ونبداو نخلطوا بيدينا. هذه العجينه ما تسحق لا عجن لا تريح لا والو، يعني تريح غير قد ما تختمر فقط. نلموا العجينه كما راكم تشوفوا، ما نعجنوهاش غير نلموها وصاحي. هنا غادي تشوفوا العجينه تاعكم تتلاصق بعض الشيء، نتوما غير لموا هذاك الكاس تاع الماء يكفي. وهذه العجينه خرجت لي 8 حبات تاع بيتزا صغار. نتوما الا بغيتو كميه اكثر ما عليكم غير ضعفوا المقادير. تحصلوا على هذا القوام كما راكم تشوفوا، يجي يتلاصق شويه، ونتحصلوا على عجينه طريه. هنا زدت عليهم 2 مغارف تاع زيت الزيتون. نتوما لما كنتوش تبغوا زيت الزيتون ولا ما عندكمش في الدار تقدروا تعوضوه بالزيت النباتي عادي. خلطوه مليح مع العجينه كما راكم تشوفوا. نحاولوا ندخلوا الزيت تاعنا في العجين. من بعد نخلو العجينه تريح. كما تشوفوا القوام تاعها كيف يجي جاير، يجي خفيف بزاف وطريه. لازم هذاك البول يكون مطلي بالزيت عفوا. ودروك نغطوا العجينه تاعنا بالسيلوفان ونخلوها تختمر لمده ساعه كامله. نتوما ماذا بكم تخلوها في مكان يكون دافي شويه باش تخمر لكم بالخف. لو نغطيها ونخليها تخمر ساعه كامله كما قلت لكم. بعد ما اختمرت العجينه تاعنا كما راكم تشوفوا ضعف الحجم تاعها، دروك نروحو نشكلوها كريات. كما راكم تشوفوا مازالت محافظه على القوام تاعها. هنا في طاولة العمل نفرغوا شوية سميد رطب اللي خدمنا فيه في العجين. نروحو نقسموا العجينة تاعنا على 8. غادي تجينا 8 خبزات صغار. كما قلت لكم نتوما الا بغيتو كمية اكبر عليكم غير تضعفوا المقادير. تقدروا تانيك تصغروا الحبات على هكا. نشكلوا كريات كما راكم تشوفوا. نحاولوا نديروهم مقياس واحد. حد الان كانت الطريقة جد سهلة.
رمضوا الكريات تاعنا في السميد، رمضوهم كامل في السميد ونخليهم تاني كيريحوا. هذه الوصفة جد ناجحة، ننصحكم بها وخصوصا المبتدئين والمبتدئات. اذا بغيتوا تبداو وصفة البيتزا وما عرفتوش باش تبداو، علما انه البيتزا عندها بزاف وصفات، وكل ما واحد يزيد يتعلم كل ما يكتشف بلي كاين وصفات بزاف، وهذه واحدة من اسهل الوصفات اللي مديتها لكم. كما شفتوا بعد ما كورت الكريات تاع البيتزا خليتهم يريحوا واحد 5 دقائق حتى 10 دقائق. وهنايا عندي اللحم المفروم، غادي نعطيكم واحد الاسطوس ديروها، دارنا عجبتهم بزاف، نتمنى نتوما تاني كطبقوها. هنا الفيونداش اللي درتو زدت عليه شويه فلفل شويه ملح والثوم المطحون ولا الثوم بودره. ننصحكم ديروه في الفيونداش، يعطيكم واحد البنه صدقوني تحسب مرقاز. انا دارنا خلعوا يحسبوه مرقاز النهار الاول اللي درتو واحد الخطره مانيش عاقله، درنا فيه واحد البلا وزدت معاه فيونداجي، زدت له الثوم بودر، حسبوه مرقاز. ما في الريحه كي بدا يطيب تحسب ريحه المرقاز كاع ماشي ريحه اللحم. هذه اسيوس عطيتها لكم في هذه الوصفه، نتمنى انكم تجربوها وتعتمدوا هذه الطريقه. هنا بعد ما ريحوا الكريات تاعنا تاع البيتزا، نبدا نحل فيهم كما راكم تشوفوا غير بصبعيه، يعني ما نستعملوش الحلة اليدوي ابدا. نبداو هكا نكسلوك شغل في العجينه ونحاولوا نحلوها على شكل دائري. كما شفتوا هنا الحجم تاع البيتزا ما هو صغير بزاف ما هو كبير بزاف، يعني متوسط. اذا بغيتوا تصغروا على حجم الحبات كيما هكا هذه يبقى لكم اختيار. سقموا الحواف تاعنا مليح، ورمضوها تاني شويه تاع سميد، يعني نحلوها في السميد. كما تشوفوا السمك تاعها ما هو خشين بزاف ما هو ركيك بزاف. نكملوا بنفس الطريقه نحلوهم كامل. طريقه جد سهله وغير معقده وناجحه 100%. نكمل كامل الحبات تاعي بنفس الطريقه كما شفتوا، ونديروهم في صينيه. انا الصينيه تاعي درت فيها بابي كويسون باش طيب لي مليح وما تسقليش. نتمنى من كل قلبي تجربوا هذه الوصفه، علما اني شاركت معكم ديجا من قبل وصفه تاع بيتزا في المقله، والحمد لله كانت جابت مشاهدات ما شاء الله في ظرف 6 شهور حتى 7 شهور تقريبا. نتمنى تروحوا تشوفوها لانه كانت وصفه جد ناجحه وسهله. هنا ندير عليهم لاصوص طوماط. هنا ديتني لاصوص طوماط شاركتها معكم في هذيك الوصفه تاع البيتزا تاع المقله، وغادي نقول لكم بالخف درت فيها. ما تنخلعوش فيها مكونات بزاف بصح تجي بنينه بزاف. انا هاد الوصفه دائما نديرها كي كون باغيه ندير بيتزا. درت فيها فلفل ملح وشويه سكنجبير شويه كركم شويه زعفران فلفل حمراء شويه زعتر شويه زعتره والرند والثوم تاني بودر. وما تجموش تاني لما بغيتو ديروا ثوم بودر تقدروا ديروا غير ثوم نورمال. تربوهم وتخلوهم فوق الغاز حتى لاصوص تاعكم تعقد. وتاني ما تنساوش ديروهم شويه سكر باش لاصوص تاعكم ما تجيكمش قاطعه. وطوماطيش اللي استعملتها درت واحد المغرفه وشويه تاع طوماطيش مصبره، ودرت عليها طوماطيش تاع الحبه. انا كنت عندنا في الدار كنا خادمينها طايبه ودايرينها في الكونجيلاتور. هنا زدت عليهم شويه شامبينيون كنت قليته فوق في المقله
مع شوية فلفل شوية زيت والملح، خليتهم يتقلاو حتى يدبالو، وزدت عليهم هذاك غير شويه هكا تاع فيوند هاشي من الفوق. كيما شفتوا هذاك الاشتيس اللي وريتها لكم جا بنين بزاف وفري يبانك شغل مرقاز. وندخلوهم تانيك على الفرن. ما نجمش نقول لكم الوقت باسكو كل فرن تاعو كل فرن وكيفاش. انا استعملت هذا الجبن تاع الشيدر، فعلا عطاني واحد المذاق ولا اروع، يذوب ويجي يشبه بزاف. ننصحكم اذا شفتوه في لي سوبرات راكم تروحوا تشروه. انا اليوم رحت نشري ولقيت الناس يهضروا عليه ويقولوا بلي شباب بزاف، ولقيتهم الدنيا قاع طايحين عليه. ومن قلت من شفتهم يقولوا بلي شباب قلت انا تاني نروح نجربه، وفعلا كانت النتيجه تاعه جد رائعه. كما شفتوا هنا البيتزا تاعي بعد ما دخلتها الكوشه شوفوا كيفاش حمارت. وتاني كان درت عليهم جبن طاري. ثم تقدروا ديروا اي مكونات كانت متوفره عندكم ديروها في البيتزا، يعني حاجه اللي ديروها في البيتزا تجيكم شابه. هنا نقسم الحبه تاعي ونوريكم كيفاش تجي. شوفوا هذاك الفرماج شحال يجي شباب، يجي تلاصق ويذوب. هذاك الفرماج انا اللي درته قبل، من بعد كي دخلت الكوشه زدت له شويه تانيك من الفوق باش تجيني شابه. شوفوا القوام تاعها كيفاش تجي طريه بزاف. ننصحكم تجربوا هذه الوصفه لانه ما راحش تندمين عليها ابدا. هذه وصفه من الوصفات تاع البيتزا اللي عجبوني وشاركتها معاكم. مازال ان شاء الله من القدام لحين ربي مازال تاني نشارك معكم عده وصفات تاع بيتزا، وماشي غير تاع بيتزا وبرك. راح نشارك معكم عده وصفات شابين خصوصا في هذا الشهر ان شاء الله. نتمنى تعجبكم الوصفه، اطلع في رواحكم والسلام عليكم.